كاين معرض في باريس، معرض الانتاج الفلاحي في باريس، ماهوش في موزمبيق او زامبيا او الكونغو او مش عارف انا برازا يسموها رواندا، قال لي ما عندناش جاليه. لا، في فرنسا، في قلب فرنسا، في باريس، معرض الانتاج الفلاحي في باريس. خلونا نروحوا نشوفوا المعرض تاع المغرب وش داروا، ونشوفوا المعرض تاع الجزائر. اسمعوا معي، هذه صور، نحيت الصوت، هذه صور من معرض طبعا هذا جناح المغرب. شوفوا في المعرض، هذا جناح المغرب، شوفوا كيفاش جناح المغرب، الله يبارك، منظمين الحالة بصراحة. les stands تاعهم شوفوا واش مزخرفين بالزليج، الدنيا نقية، دايرين لهم. شوف المعرض تاعهم، شوف الانتاج تاعهم، العلم نتاعهم، شوف وين راهي الانتاج. خلونا نروحوا نشوفوا، هاي المنتجات تاعهم، والزوار يزوروا المنتجات تاع المغاربة. ها هم وين، هاي المنتجات تاعهم، جايين يقدموا في المنتجات الفلاحية تاعهم، l'emballage كيفاش مخدوم. كافيتيريا دايرين لهم، هاي وين ثاني يقعدوا، كافيتيريا تابعه لهم للجناح المغربي، المغاربة يروحوا يشربوا قهوة وياكلوا ساندويتش ثم ويريحوا يتمتعوا هؤلاء المغاربه. خريطة تاع المغرب، ضامين الصحراء. شوف جناح المغرب كيفاش داير، جايبين المنتجات الفلاحية المغربيه، يعني فيه les stands كامل معمرين، les stands كامل معمرين تاع المغرب، يعني ما تلقاش بلاصة فارغه، كلهم معمرين. OK، هذا بالنسبة للجناح تاع المغرب. خلونا دركا، هذا شفنا الجناح تاع المغرب، les stands تاعهم مسقمين مزوقين، فيهم الزخرفات تاعهم والعلم نتاعهم منظمين. ومثل ما قلت انه حتى الصوره، خلينا نعاود نروح، شوف هسه نشوف، او قلت لكم. OK، الان نروحوا نشوفوا الجانب الجزائري. هاو معرض جزائري، الجناح الجزائري، واحد جايب قرنفل. دركا نشوفوا les stands، شوفونا les stands تلقاهم كل فارغين. شوف ها واحد جايب زوج سلات، ها les stands كاع فارغين. شوف les stands، شفت les stands تاع الجزائر؟ ها هم وين، شوف واحد فارغ، زوج، ثلاثة، أربعة، وني مقابلينهم فارغين، خاوية عن عروشها. هام كلهم فارغين، كراسة وطوابل وحدهم، وكأنه ما عندناش. انتهى كيف فارغة، هاي ليك فارغة، ها هم معارض كلهم فارغ، المعرض كله فارغ، غياب تام، لا يوجد تمثيل للدولة الجزائرية. واحدة جابت لنا الرشتة وجابت المسمن، يعني المنتوج تاعنا حنايا عندنا المسمن والرشتة، هذا واش عندنا. التمر ها وين، واحد جاب التمر يكثر خيره، يعني وكأنه احنا عندنا غير التمر فقط. وهاي واحد جابت البغرير وجابت المسمن وزوج حبات تاع مقروط ولا زوج حبات شنو تاع كرموس هذايا والرشتة. معرض جزائري في باريس، زوج شكاير تاع رشتة، زوج حبات تاع كرموس، وطبسي ولا مش عارف انا جفنات تاع بغرير والتمر، واحد جايب التمر. اين هو الانتاج الفلاحي يا اخي؟ عندنا انتاج فلاحي. والمعرض علاش liste كامل؟ المغاربة كيفاش منظمين، بعد كتجو تقول المغاربة fort عليكم. السفارة المغربية في باريس تخدم خير منكم، السفارة المغربية في باريس تخدم خير منكم. ها وراه هذا التغني، تغنوا بالمنتوج الجزائري وعندنا منتوج وعندنا منتوج. معرض في باريس ما قدرتوش تغطيوه وما قدروش تشرفونا، تحمرونا وجوهنا، ذلوا سميكم. قابلكم معرض المغربي كفاش الناس دود دود، المنتوج المغربي يدير لهم foyer، الناس تروح ثم تريح تسقهوى، يجيبوا عائلاتهم يجيبوا، ثم ما كانش حتى اعلام ما كانش، لان هذا واش خدمتكم؟ خدمتكم القواده فقط، خدمتكم الطحين والقواده. كون جاء عندي ذره مسؤولية. بلا ربي ما يقعد فيها واحد فيكم. هبطوا كاع الجزائر، قودوا، oui، وكل من السفير وهبط، نبداها من العساس تاع ربكم حتى للسفير، هبطوا كاع قودوا الجزائر، نبدل كاع staff تاع السفاره.